يرمي ما عندهم حتى وش كاين وش ما كاين. امين. وحنا نعيطوا من قبل ما نسكنوا وقفلونا الحفرة دي، تجي الوليه توقف وتروح، رحنا شكينا لها لداخل في البير وتسحتنا ربي حن، هي ما تخدمش خدمتها، هاني تكويت انا نوكل عليها ربي. انا باب طفل محمد ربي يرحمه اللي مات في البركة تاع الماء، اللي الجزائر كاملة ولادها كل مهمشين القار partout. وانا درك نتمنى من السلطات تشوف الاحوال الدريه هذه واش من ذنبها، déjà ماتوا زوز في البركة قبل وزاد الحق ولدي، مش درك ثلاثة محمد ماتوا، مش حابين 1000 محمد يموت. حسبي الله ونعم الوكيل، انا لله وانا اليه راجعون. امين يا رب العالمين، امين. اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها يا رب، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. انا حاضر، انا جد، وانايا جا طفل تغدى عندي ونزل، جا نازل direct ورايح قال لي راح نعوم، ما فهمتش انا راح يعوم في الدار تاعو ولا راح يعوم في القلته، ما باليش. ما كانش 5 minutes جا خوه يجري، ابا يجري يجري يجري، خوه الاخر قال لي وطح خويا في القلته، رحت نجري انا، كي رحت نجري جاو من بعد جاو les pompiers، المهم رحت انا ما نقدرش باه نخرجوا، جاو les pompiers، كي جاو les pompiers ضربوا وجابوا، ما عندهمش matériel، جايبين لوحة، واحد جايب بقصبه كما تاع الحوت، انت تخرج صغير بهذيك. عندي جاري انا يقول له يوسف هاو يسكن حدايا، نحى قشو قال له ما تحدرش، قال له من حدك هذاك هو طيب هذاك حدر واحدة، ما كانش حتى 10 دقائق، ما كانش طاق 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 طاق، جبدوا لقاه مغروس لداخل. دقس لي مات، انا بعد جبدته انا. اللي فات déjà مات. يعني جبدت زوز العام اللي فات، انا العام اللي فات جبدت زوز، والعام هذا جبدت هذا السيد اللي مات هذا. انت ثاني؟ انا ولي جبدتهم، انا ولي جبدتهم زوز صغار توام. العام اللي فات. العام اللي فات وهي قدامنا اللي هي في البركة اللي هي.